السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال. النهاردة يا حبايبي صحيت بدري، كان معايا خبيز وكنت مخمرة خميرة من بالليل، وقمت بسرعة عجنت. وبعد ما عجنت رحت افطر القطط بتاعتي والفراخ. النهاردة صحيت بدري فطرتهم عشان يدعولي. انا كل يوم بتأخر عليهم، بنزل لهم مرة واحدة في اليوم الصبح، كل يوم الصبح، وتاني يوم انزلهم برضو الصبح. فالنهاردة نزلت بدري. عجنت العيش وعملت عيش بلدي وقطعته وسبته يخمر، وبعد كده على ما يخمر هرصه في الفرن. كانوا عندي اخر شوية دقيق. عجنتهم جابوا كده حوالي 7 ترغف، حلوين نعمة من عند الله، احسن من بلاش. احنا عندنا العيش المدعم ال4 ترغف الصغيرين ب5 جنيه، مش بيعملوا حاجة يعني، ما بيشبعوش الواحد، لازم الواحد يخبز. النهاردة يا حبايبي هعمل بيتزا للولاد، بيتزا اقتصادية وسهلة خالص. جبت بصلاية وقطعتها، وكان عندي ورك فرخة خليته وفرمته، وها برضو عاملة الصلصة بتاعت البيتزا اللي هي طماطمتين وقرنين فلفل وبصلاية وفصين توم، وحطيت عليهم توابل. وبعدين حطيت الخضار، حطيت قرنين فلفل وطماطماية، وهسيبهم يدبلوا مع بعض. وبعدين هروح اشوف وخلاص العيش خبز وابتديت ارصه. والخلطة اللي عملتها دي بتاعت البيتزا، اللي كانت عندي فرخة جايباها قبل كده في الفيديوهات، قطعتها 4 تربع. ربع عملت منه مكرونة، وربع عملت منه بيتزا، ونص الفرخة طبخته، عملت عليه بطاطس ورز. خلاص هرص في العيش، وبعد كده هروح اكمل البيتزا. وعندي برنجانتين. كانوا عندي يعني لهم شهر كده، انا مش برمي حاجة يا جماعة. طلعتهم وحشويهم برضو مع العيش، اعملهم بابا غنوج. وحطيت برضو 3 بيضات يشوا مع العيش. والله نسيت العيش في الفرن يا جماعة واتحرق، يلا قدر الله ما شاء فعل، نسيت النار عالية عليه ورحت اعمل في البيتزا، وبعدين رحت اشوف لقيته اتحرق. يلا، وطلعت البرنجانة من الفرن، وهبتدي اشيل القشري، واحط عليها طحينة وليمون وملح وشوية زيت والتوابل بتاعتي. وهذا كان غدايا النهاردة، البابا غنوم والثلاث بيضات دول والبيتزا خليتها للولاد. وخلاص يا حبايبي، عندي البيتزا خمرت وابتديت افردها، وبعد ما افردها احط عليها الصلصة والخضار اللي كنت عاملاه. دول شوية دقيق يعني عاملاهم بالبركة. حطيت عليهم شوية مية وشوية لبن وملح وخميري وحبة زيت، يعني حاجة بسيطة كده، بيتزا اقتصادية، مش لازم يعني نحط عليها حاجات كده، يعني مش عارف ايه وايه كده، احسن حاجة. وكل واحد يعمل على قد ظروفه، انا بعمل على قد ظروفي، يعني مش هحط فيها جبن ولا اي حاجة، بس على كده ما احطش عليها غير الحاجة اللي عملتها. وخلاص يا حبايبي، فردتها وابتديت اغزغزها بالشوكة. لازم حتة الغزغزة بالشوكة دي عشان البيتزا ما تجبش وتبقى حلوة كده. والله ام ايمن يا حبايبي تعمل منها فسيخ شربات، والله بيتزا سهلة خالص ومش مكلفة وموفرة يعني، وهتاكلوا احلى بيتزا وهتدعولي ان شاء الله. ابتديت احط الصلصة، خلاص هذه اللمسات الاخيرة. هفرد عليها كل الصلصة على الصينيتين، وبعدين هجيب الفراخ بالخضار واحط عليها، وبعدين هدخلها الفرن. دلوقتي يا حبايبي المدارس خلاص هتبتدي، وممكن تعملوها، ممكن الولاد ياخدوها معاهم المدرسة. وخلاص بقى التكة الأخيرة، حطيت عليها الفراخ بالخضار وهفردها عليها كلهم، وبعدين هاخدها على الفرن وهتطلع أحلى بيتزا. والله بيتزا جميلة خالص، ولادي بيحبوها جدا جدا، وعلى طول بعملها لهم بالطريقة دي، ما بعملش غير الطريقة دي، وما بجيب الجبن ولا أي حاجة ولا أكلف نفسي، كلها حاجات بسيطة وفي البيت، ونعمل بيتزا والولاد ياكلوا زي الفل. خلاص البيتزا استوت وبقت زي الفل،
وده الشكل النهائي. خلاص طلعتها من الفرن وزي العسل، شايفين شكلها والله تحفة جميل خالص. تسلم ايدي والله، جربوها والله يا جماعة طالعها هشة وجميلة خالص. شايفين لونها والله العظيم زي الفل. جربوها ومش هتندموا. سلام يا حبايبي، اشوفكم على خير في الفيديو الجاي.